بسم الله الرحمن الرحيم. لا يزال حديثنا عن رحمة رسول الله صلى الله عليه وسلم بأصناف الناس، بصغيرهم وكبيرهم وضعيفهم وقويهم وذكرهم وأنثاهم. بل الغريب في رحمته صلى الله عليه وسلم أنها جاوزت الناس إلى غيرهم، إلى العجماوات، وهي عالم. ربنا سبحانه يقول: ما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، والبهائم عالم، فرسول الله صلى الله عليه وسلم رحمة إليها. روى أحمد وأبو داود عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر، فانطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم لحاجته، فرأينا حمرة ومعها فرخان لها، فأخذنا فرخيها، فجاءت الحمرة فجعلت تفرش تضرب بجناحيها، لا هي تطير ولا هي تنزل، وفي رواية تعرش وهو قريب منه. فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم وهذا المنظر أمامه، الحمرة تعرش وتفرش وفرخاها في يد أحد الصحابة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من فجع هذه بولدها ردوا إليها ولدها. فسمى الفرخ ولدا ووصفها بكونها أما مفجوعة. هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم. من ذلك أيضا ما رواه أحمد وأبو داود عن عبد الله بن جعفر رضي الله عنهما قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم حائطا من حيطان الأنصار، فإذا جمل، فلما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم حن وذرفت عيناه، فأتاه رسول الله صلى الله عليه وسلم فجعل يمسح ساراته وذفراه، يمسح أعلى رأسه وخلف أذنه، الموضع الذي يعرق منه الإبل، هذا هو الذفرة. فمسح رسول الله صلى الله عليه وسلم ساراته وذفراه حتى سكن، ثم قال صلى الله عليه وسلم: لمن هذا الجمل؟ فقال فتى من الأنصار: هو لي يا رسول الله. فقال صلى الله عليه وسلم: ألا تتقي الله في هذه البهيمة التي ملكك الله إياها؟ فإنه شكا إلي أنك تجيعه وتدئبه، تتعبه وتكده. فرسول الله صلى الله عليه وسلم رحمة لهذا الجمل، بل إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمر بالرحمة عند فعل مؤلم لا بد من فعله. من ذلك ما رواه مسلم في صحيحه عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم مر به حمار قد وسم في وجهه، فقال صلى الله عليه وسلم: لعن الله من وسمه. وفي رواية عند مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن عن الوسم في الوجه وعن الضرب في الوجه. وفي رواية عند أبي داود: أما بلغكم أني قد لعنت من وسم البهيمة في وجهها أو ضربها في وجهها. والوسم هذا لا بد منه، هم بحاجة إلى أن يعلموا بهائمهم ويعلمونها بوسمها بكيها، وهذا ما زال مفعولا إلى يومنا هذا. فالكي جائز، لكن فعله في الوجه هو الممنوع، وهو الذي توعد عليه باللعن، واللعن الطرد من رحمة الله. يقوله النبي صلى الله عليه وسلم لمن كوى الحمار في وجهه: ما قدر حمار؟ ومع ذلك النبي صلى الله عليه وسلم يرحمه بأن يمنع أن يسلط عليه الكي في وجهه. ومثل ذلك أيضا ما رواه مسلم في الصحيح عن شداد بن أوس رضي الله عنه قال: ثنتان حفظتهما من رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال: إذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح، وليحد أحدكم شفرته فليرح ذبيحته. هذا أعظم مؤلم بالنسبة للحيوان، وهو أيضا في ذلك الموضع لا يخلو من رحمة بأن يحد الإنسان شفرته ليريح ذبيحته. وحتى في إحدادها يأمر النبي صلى الله عليه وسلم بالرحمة. فقد روى الطبراني والبيهقي وغيرهما عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم برجل قد وضع رجله على صفحة شاه، وهو يحد شفرته وهي تلحظ إليه ببصرها، سيذبحها وهو يحد الآن الشفرة. وليحد أحدكم شفرته، ها هو يحد شفرته، لكنه يحد شفرته وهي تنظر إليه. فقال صلى الله عليه وسلم: أفلا قبل هذا؟ وفي رواية: أفلا قبل أن تضجعها؟ أحد شفرتك غائبا عنها، أفلا قبل هذا؟ أتريد أن تميتها موتات؟ هذا نبينا صلى الله عليه وسلم، وهذه أوامره إلينا صلى الله عليه وسلم. وإلى لقاء آخر إن شاء الله، والحمد لله رب العالمين.